Dalle schermo. يا صاحي يا محمد، يا ملجأ نفسي، أنت فيك الأمان في وسط غربتي، أحتاج إليك، أحتاج منك قوة لترفعني بقوتك، بقوتك أنت تعين ضعفي وترحمني. يا سيدي إني أريد العمق فيك، فارويني وحيني، إني أريد حياتي،
واملك لنا إرادتي إبليس تؤذي وحاسي بل وكل دنيتي يا سيدي غير بروحك حياتي واملك لنا إرادتي يلمس فؤادي يا صاحب الحمام ها صرختي إلي إني إليك راجعون راجعون إليك راجعون إلهنا الطيب نشكرك على نعمتك، نشكرك على كل ترتيباتك، نشكرك على المؤتمر، نشكرك على أبائي، نشكرك على سيدنا وتشجيعه وتعبه، نشكرك على المكان الجميل، نشكرك على كل واحد اخترته يجي ودعيته يسمعك. نشكرك يا رب على كل رسالة بعتها، نشكرك أنك عاوز تشبعنا بس احنا مش عاوزين نشبع. علمتنا لو شبعنا هندوس العسل، انما للأسف لسه جعانين ونجري ورا المر وكأنه حلو. شبعنا بيك يا رب عشان ما نمدش ايدينا للدنيا ونستنى منها حاجة. املى كل احتياجاتنا يا رب، الروحية والنفسية والجسدية. خلينا نقول ملناش غيرك ومعك لا نريد احدا ولا شيئا في الارض ولا في السماء. خلينا فرحانين بيك زي قديسيك، حتى لما كانوا في السجن كانوا برضو فرحانين مع أصعب الأيام والظروف، كانوا رافعين عينيهم للسماء منتصرين، غالبين الوجع، غالبين الخوف، غالبين الشك، غالبين الحزن. قوينا على غربتنا يا رب، عدي الأيام على خير، ثبتنا فيك يا رب لغاية آخر نفس في عمرنا. استر علينا وعلى أحبائنا من طيارات العالم، من أفكاره، من رئيس هذا العالم الشرير اللي ضحك على الناس كلها وسع لهم باب وطلعت الحكاية كذبة كبيرة ووهم كبير. ما تسيبناش نتغش ونجري وراهم لا يقولوا لنا هنا ولا هناك، خلاص عرفنا يا رب مش محتاجين غير نقعد معاك وانت اقرب لينا حتى من نفسنا. خلينا نشوفك يا رب في كل واحد، في الطبيعة الجميلة، في كل آية من كلامك، في كل مذبح نقف قصاده، في كل أيقونة جميلة، في كل لحن نقوله، في كل طفل بيجري، في كل فقير أو مريض بنخدمه. خلينا نشوفك ونلمسك وناخد بركتك. حرك قلبنا يا رب يتعلق بالسماء ما يتعلقش بالأرض. اغلب فينا كبرياءنا، اغلب فينا كرامتنا وشهواتنا، اغلب فينا كل شيء معطل، القلب الضيق اللي مش عارف يحب الناس او بيحبهم بشروط او بيستنى لما الناس يعجبوه. واحنا يا رب تعبينك ومغلبينك ولسه بتحبنا، وبدل ما تسامح مرة واتنين بتسامح ملايين، ولما تيجي تطلب مننا نسامح نعد على اخواتنا. سامحنا على قلبنا الضيق يا رب،
كبر قلبنا وكبر عقلنا، خلينا زي البحر الواسع تترمي فيه الحجارة ما تبانش. ادينا من قلبك الطيب يا رب، ادينا عينيك الحلوة اللي تشوف كل الناس مشروع قديس واللي تراك في كل شيء. علمنا ازاي نرمي عليك كل صغيرة وكبيرة في حياتنا، كل هم، كل موضوع يشغلنا، شخصي أو عائلي، كبير أو صغير، أنت تشيل يا رب. سامحنا على كل اللي فات يا رب، ساعدنا على كل اللي جاي، ثبتنا فيك لآخر عمرنا. اذكر ولادنا وأحبائنا اللي بعدوا عنك بسببنا أو من غير سببنا، اذكر الملايين من البشر اللي محرومين من معرفتك، لا يعرفون يمينهم من شمالهم، اذكر الملايين المعذبين في الدنيا دي، الفقراء والمرضى والمحتاجين والمساجين والمديونين والمدمنين والمرتدين والملحدين والمعاندين والتائهين والحيرانين والمتخبطين في أفكار غريبة، واللي سلموا أجسادهم للشيطان واللي صاروا عبيد لشهواتهم وعبيد للفلوس. ارحم الكل يا رب، ارحم الكل. لا يعصر عليك أمر يا رب، يا مقيم الأموات، قوم موت نفوسنا وموت أحبائنا. اللي سبقونا للسماء فرحهم بالسماء يا رب، ودينا نصيب معاهم، واللي وصونا نذكرهم قصادك افتكرهم انت يا رب، كل واحد باسمه، كل واحد في مشكلته ضيقته تعبه. دينا يا رب فرصة ننور العالم بيك ونشاور عليك كل يوم ونربح على كل حال قوما. بارك بيوتنا، بارك ولادنا، بارك كل ما تمتد إليه أيدينا. اذكر سلامة الكنيسة يا رب، اذكر أبونا البطرك وأبائنا المطرنة والأساقفة والكهنة والخدام والشمامسة، اذكر خلاصك في كل الشعوب يا رب. نجل أمنا العذراء بركة كل قديسيك، اسمعنا لما نقول لك بالشكر: أبانا الذي في السماوات، ليتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك كذلك على الأرض، خبزنا كفافنا، أعطينا اليوم، واغفر لنا ذنوبنا، لا تدخلنا في تجربة، لكن نجينا من الشرير، بالمسيح يسوع ربنا.